السلام عليكم خاوتي. الموضوع تاع اليوم ان شاء الله هو la soudure تاع بين النحاس والالومنيوم. كاينه جماعة راه تنتقد وتقول لك ولدي راه موش الومنيوم وال AB راه تصلح وما على باليش، او النحاس او الالومنيوم. ها تخدم l'emboîtement تاعك هادي d'accord. او باكيط تاع الالومنيوم راه دير 90,000، حنا في ولاية مسيله راه دير 90,000 باكيط تاع الالومنيوم. هاو ليكم دوكا نوريكم الطريقة تاع la soudure تاعو كيفاش دايرة. Bon خاوتي، هاو ال chalumeau، هاي la soudure تاعو كيف ما دايرة. سخنوا شوية النحاس من بعيد، ما تقدموش النار بزاف، سخنوا شوية. هاي la soudure نبعدو toujours نبعدو النار. طيب la soudure تاعنا صاي تسودات. والسلام عليكم.